كطلعي في الدروج كتعيا، كتبغي تجري كتسخف وكتشدك النخسه. تبع هذا ال programme ديال السيمانة كاملة، مع الوقت تولي تشارك في الماراثون كاع ولجميع الاعمار، وغير نص ساعة في النهار. النهار الاول ندير 30 دقيقه، نتمشى 5 دقائق ونجريه بشوية 2 دقائق، وهاد التمرين هذا نعاودو 3 ديال المرات، وتبقى ليا 9 دقائق على نص ساعة نتمشى ب rythme شوية عالي ونختمها بال stretching. النهار الثاني نبدا بال squat باش ن renforcer العضلة ديال الرجلين. شي واخا يكون عندك ال souffle وال muscles والاربطه والاوتار ما صحاحش بالزربه هي. Lunges ندير في كل رجل 7 ديال les reps وندير 5 السيريات، وندير شوية ديال ال cardio على هاد الطريقة باش نطلع شوية من الدقات ديال القلب. ندوز دابا لعضله القلب الثانية اللي هي السمانه، واكثر عضلة نشيطه في الجسم بحال القلب، وكتنشط ليا حتى الدورة الدموية، ونختمها ب stretching. ونهار الثالث نخدم l'intervalle، نهز ال rythme 30 ثانية وننزل 30 ثانيه، وال rythme كيتعلق على حسب القدرة البدنية ديالك. وهذا التمرين نعاودو 20 مرة ونقسمو على 4، نخدم 5 ونرتاح دقيقة ونختمها ب stretching، ونحاول نتنفس مزيان، ندخل الاكسجين من النيف ديالي ونخرجو من فمي. النهار الرابع نجري غير بشوية عليا على حسب الايقاع اللي كيناسبني ونحس براسي فيه مرتاح، ندير كيف العادة 30 دقيقة ونختمها ب stretching وهي بشوية عليا. ونحاولوا ما نساوش الماء باش نرطبوا الجسم ديالنا. وما نقولش لك الدقائق اللي غادي تزيد في كل سيمانه، le corps ديالك هو اللي غادي يقول لك شحال تزيد، ولا تكلف نفسا الا وسعها، واخا تكون فتي 50 عام هذا ال programme ديالك. يلا بدا بطل.